شويت. لا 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 لا، ماكو. وهذا يحمي. طلع هوك المطلق. Area. Leave now. صار له ساعة يحمي. Be donating hundreds of dollars. 5 is enough to express your generosity. ضربتني بتاعت امك يعني اوف من حالي. وضع في الجراج، وضع في الجراج. By hostile. جراج والله جراج. شنو؟ احمد يا ليش تسمع صوت؟ اوه مايكي خربان. لا خربان. انا هم جاي اسمع صوت رامي ترى هنا. You have entered a controlled area. فيجل بالجراج. لا ترى حيدر. واحد فوق ماستر. اي حيدر كم عشان حاط ميرا فوق محمد صلوات. راح ما ادري وين راح، اختفى. وين راح حيدر؟ ما قدامي. ولد مسوي خطة ميرا ولاعب. نزل زون. يعني على السبوت. يبغاك من كارت عاد. مات ميرا. لا حول الله يا رب. الله يهدي اللعبة. لا شغلت لي الكاميرا هنا. والله شنو هذا الدور؟ دمه واحد يا ولد، واحد قلت له حق. دوك برا يا ولد، دمه واحد. واحد عندي قال كاسرون. مستحيل. جنان قلت له. دوك دايننج، دوك دايننج. قريب. يسرع حيدر سمعك. جدا على ابوي يا ابو. 3 اوفر ضرب. Oh my god, oh my god. دايننج دايننج. Kitchen. You located a bomb. فالكري كان فوق راسك. اسرع من الشباك حيدر، من الشباك. فالكري كان فوقك يا ملاح. بس واحد ضدني معاك. Bomb diffusion initiated. Protect the diffuser. لا. One friendly operator remains. طب مكان مخفي راح يكسرها. طب مكان عدل. هذا. سمعها يوم الشباك، كسرت الشباك كسرها. لا شات عندك. اضرب الان شات، لا شات. نايس نايس. Op 4 eliminated. حيدر شفت الدوك؟ ماكو 3 اوبر ضرب نفسه، 20 شاجر خلصت عليه ومسدس وما مات. ايش فيكم؟ اربعتهم. لا تكتلوا. خلوا وخر ابو الليل. اسرع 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 اسرع. علاش تعال علاش تعال علاش تعال. قل لنا جماعتك وين؟ قل لنا جماعتك وين؟ اسرع اسرع اسرع. لا علاج حتى لك حتى علاج. راح احذيك. والله راح نرجع باندني. طيب يلا. واحد علي على الشباك. Op 4 is disable it. اصل كتله براسك. راح يكبروا. جاكم الياباني منو هولو فاين؟ شنو هاي؟ طابين جوا يا شباب. ايش تقتلنا؟ شنو جاي يقولون؟ واي بوم 10 اي كيو. 10 اي كيو. صورها ايمن صورها. هلا شباب شلونكم؟ طبعا حبيت اسوي شي جيف بسيط. 10 PSN او 10 Steam او 10 ال Xbox اللي انتم تريدوها. طبعا مسابقة بسيطة، بس تروح على الانستغرام مالتي، اخر صورة انا منزلها تكتب بالتعليقات اشارك وخلاص. طبعا انا اريد اسوي على الفيسبوك، بس الفيسبوك ضربني حظر 3 ايام، ما اقدر اسوي شيء، لا اعلق لا انشر ولا اعطي like ولا اي شيء 3 ايام، فسويتها بالانستغرام. اما انا بدربكم سووا لي متابعة على الانستغرام، وبالتوفيق للكل. bye.